السلام عليكم خوتي الطلبة. اليوم غنديرو هاد ليكزارسيس في التيموسيمي. هاد ليكزارسيس ماخوذ من امتحان وغنحاولو نحلوه. دونك عطاونا واحد الرياكسيون ازودو غاز زائد 1/2 ثنائي اكسيد الكربون زائد كتعطينا هاد بركة. عطاونا هاد ار، عطاونا هاد سي بي كتساوي هادشي، وعطاونا دلتا ستاندار دو فورماسيون في 298.15 كلفن بالكيلو جول فوا المول موانزا تساوي هادشي، وعطاونا لونتروبي دو فورماسيون حتى هي. دونك هادو هما المعطيات. وحوالي كان فيه التمرين حوالي 12 سؤال تقريبا. اول سؤال قالك كالكيلي لوندا بي ستاندار دو رياكسيون دلتا ستاندار في 298.15 كلفن دو لا رياكسيون دو ترانسفورماسيون دو SO2 à la température de 298.15 كلفن. دونك باش نجاوبو على هاد السؤال باش نخرجو دلتا ستاندار، دونك غنديرو لوا دو هاز. السؤال الاول، لوا on applique la loi دو هاز. لا لوا دو هاز كيقول لنا ان دلتا ستاندار دو رياكسيون في 298.15 كلفن كيساوي لنا لا سوم ديال لي دلتا ستاندار دو فورماسيون ديال لي برودوي موا لا سوم ديال دلتا ستاندار دو فورماسيون دو رياكتي. دونك دلتا ستاندار دو رياكسيون في 298.15 كلفن كتساوي لنا لا سوم ديال البرودوي. كما كتلاحظوا اش عندنا في البرودوي؟ عندنا غير SO3 غاز. دونك ايا الا مشينا دلتا ستاندار دو فورماسيون في 298.15 كلفن شحال عطينا في SO3 ناقص 396. دونك ناقص 300. دونك نديرو دلتا ستاندار دو فورماسيون ديال هاد ديال SO3 غاز. صافي عندنا هذا ناقص 1/2 دلتا ستاندار دو فورماسيون ديال هادو رياكتيف ديال ثنائي اكسجين ناقص دلتا ستاندار دو فورماسيون ديال SO2 غاز. دونك دلتا ستاندار دو رياكسيون في 298.15 كلفن كتساوي لنا. دونك دلتا ستاندار دو فورماسيون ديال SO3 غاز هي هادي شحال كتساوي لنا؟ هي ناقص 396. دونك ناقص 396 ناقص 1/2 دلتا ستاندار دو فورماسيون ديال ثنائي الاكسجين. هي
ثنائي الأكسجين شحال عطينا؟ صفر. يعني دونك صفر في 1/2 هي صفر. دونك هادي مشات لينا الصفر. اش بقى لينا؟ بقات لينا ناقص دلتا ستاندار دو فورماسيون ديال اس او دو. فين هي؟ ها هي. دونك ناقص هاد الناقص مع هاد الناقص 298 غتولينا زائد 297. ها هي. دونك شحال كتساوي لينا؟ كتساوي لينا ناقص 99 كيلو جول فوا المول موان زا. الو دلتا ستاندار دو رياكسيون في 298.15 كلفن كتساوي لينا هي ناقص 99 كيلو جول فوا المول موان زا. دونك غنكونو سالينا جاوبنا هاد السؤال الاول، وندوزو السؤال الثاني اللي قالك cette réaction est-il endothermique ou exothermique ولا justifie votre réponse. اش غنقول اليوم؟ اثنان. السؤال الثاني غنقولو اليوم cette réaction est exothermique. Exothermique. Car delta A standard de réaction في 298.15 كلفن كي دايرة كبر من الصفر ولا صغر من الصفر؟ لقيناها ناقص 99. دونك صغر من الصفر. كانت صغر من الصفر راه كنقولو اكزوتيرميك، كانت كبر من الصفر كنقولو اندوتيرميك. دونك هذا هو السؤال الثاني. دونك دابا ندوزو السؤال الثالث كيقول كالكيلي لونتروبي ستاندار دلتا ستاندار في 298.15 كلفن دو سيت رياكسيون على تمبيراتور دو 298.15 كلفن. دونك باش نحسبو هادي 3 اللي هي دلتا اس رياكسيون في 298.15 كلفن شحال كتساوي؟ باش نعرفوها تا هي غنديرو ليها اون ابليك لا لوا علاش؟ حيت هما عاطيونا لونتروبي دو فورماسيون. دونك باش بالجول فوا الكيلفن موان زا فوا المول موان زا. دونك حتى هدا لوا دو هاج اش كيقول لينا دلتا ستاندار في 298.15 كيلفن la somme ديال دلتا اس ستاندار دو فورماسيون ديال البرودوي موا la somme دلتا اس ستاندار دو فورماسيون ديال الرياكتيف. دونك دلتا اس ستاندار دو رياكسيون في 298.15 كلفن تساوي
لي برودوي كما كتلاحظوا عندنا غير هذا. دونك دلتا اس ستاندار دو فورماسيون ديال SO3 gaz moins les réactifs. La somme des réactifs هي moins un demi delta S standard de formation ديال ثنائي أكسجين ناقص دلتا S standard de formation ديال SO2 gaz. هادي دونك دلتا اس ستاندار في 298.15 كيلفن تساوي هادي عطاوها لينا هاهي دلتا اس اللي هي 256.2 هاهي 256.2 ناقص 1/2 1/2 أكسجين هاهي 205 ناقص في 205 ناقص هادي هي ناقص 248.5. دونك هاد دلتا اس ستاندار دو رياكسيون في 298.15 كيلفن كتساوي لينا ناقص 94.5.8 جول فوا الكيلفن موان زا فوا المول موان زا. دونك إلا بغينا علاش حيت هنايا في الانيتي عطينا جول فوا الكيلفن موان زا فوا المول موان زا. دونك نحولوها لكيلو جول في 298.15 كيلفن. باش نحولوها لكيلو جول غنضربو في 10 أس ناقص 3. دونك ناقص 94.8 في 10 أس ناقص 3 كيلو جول فوا كيلفن موان زا فوا المول موان زا. دونك ديما ردو بالكم مع لي جينيتي حيت راهم مهمين بزاف. دونك ندوزو السؤال الرابع. السؤال الرابع كيقولك déduire la valeur de lambda P libre standard delta H delta G standard في 298.15 كيلفن. فوالا دلتا جي ستاندار في 298.15 كيلفن شحال كتساوي. باش نحدو هادي دلتا جي ستاندار في 298.15 كيلفن نستعملو واحد الخاصية كتقول لينا ان هي دلتا اش ستاندار دلتا اش ستاندار دو رياكسيون فين في نفس درجة الحرارة اللي هي 298.15 كيلفن ناقص تي في دلتا اس ستاندار نفس درجة الحرارة وهي 298.15 كيلفن. دونك هاد دلتا جي ستاندار 298.15 كيلفن تساوي هادي لقيناها. دونك لقيناها هي ناقص 99 كيلو جول فوا المول موان زا. دونك هي ناقص 99 ناقص هاد تي شحال اللي هي طومبيغاتور هي شحال هي
و98.15 في دلتا اس ستاندر، هي لقيناها هي ناقص، عفوا بلا منديرو هاد ناقص في هاد ناقص غتولي لنا زائد، هي 94 فاصلة 8 في 10 أس ناقص 3. علاش درت 10 أس ناقص 3 وما درتش هاد 94 بالجول ودرتها بالكيلو جول؟ حيت هنايا عندنا دلتا اس ستاندر بالكيلو جول، دونك حولنا هذا، دونك بقى لينا غير عملية حسابية، تطبيق عددي 298.15 كيلفن كتساوي لينا هي ناقص 70.73 كيلو جول. دونك هذا هو الحل ديال السؤال الرابع. ندوزو السؤال الخامس، كيقولك 299,15 Kelvin, la réaction considérée est un équilibre. Calculez alors la valeur de la constante d'équilibre Kp، سماو لينا Kp 1 في 298.15 كيلفن. دونك السؤال الخامس باغي لينا هاد Kp 1 في 298.15 كيلفن شحال كتساوي لينا؟ حنا كنعرفو ان دلتا جي ستاندار في 298.15 كيلفن كتساوي لينا هي موا ار تي إلان كابي 1 تاهي في 298.15 كيلفن. دونك هادي خرجناها لقيناها موا هاد ار هما عطينا لينا، هاد طومبيراتير حنا عارفينها، ما عارفينش غير كابي. دونك الا بغينا كابي نديو الطرف الاخر، دونك غتبقى لينا إلان كابي 1 في 298.15 كيلفن كتساوي لينا هي موا دلتا جي ستاندار في 298.15 كيلفن على ار تي. ما درنا والو، هاد ناقص ار تي جبناه هنا ولات لينا قسمة، كان الضرب ولات قسمة. دونك حنا باغيين كابي بوحدها، ما باغيينش إلان كابي. دونك كابي 1 298.15 كيلفن كتساوي لينا هي اكسبونونسيال ديال ناقص دلتا جي في 298.15 كيلفن على ار تي. دونك باش نحيدو الإلان كندخلو الاكسبونونسيال، مادامنا دخلنا الاكسبونونسيال هنا كندخلوها تحت. دونك دابا كابي 1 في 298.15 كيلفن كتساوي لينا هي تطبيق عددي اكسبونونسيال دلتا جي شحال لقيناها؟ هيا لقيناها هي ناقص 70. مع هاد الناقص غتبسي لينا الناقص، مع هاد الناقص غتبسي لينا غتولي لينا هي 70.73 على ار
إلا لاحظتو اغ عطينا لينا بالجول فوا المول موان زاف فوا الكلفن موان زاف. دونك هادي بالجول، وحنا عارفين هادي باش خارجة لينا الدلتا جي خارجة لينا بالكيلو جول. دونك نحولو هاد الدلتا جي ولا نحولو هاد اغ. دونك انا بان ليا نحولو اغ. دونك هاد اغ باش نحولوه الكيلو جول غنضربو في 10⁻³ دونك 8.31 في 10⁻³ في طومبيغاتير شحال اللي هي 298.15. دونك كابي 1 في 298.15 كيلفن شحال كتساوي؟ تطبيق اعدادي كتساوي لينا هي 2.50 في 10⁻12 100 يونيت معداش واحد الانيت. دونك هذه هي كابي ديالنا، وبالتالي غنكونوا جاوبنا على السؤال الخامس. دونك دابا غندوزو السؤال السادسا. قالك on considère constante les CP standard des réactifs et des produits. قالك calculer A calculer lambda B ستاندرد دو رياكسيون، ولكن ماشي في 298 كيلفن فاصلة 15 وإنما في 650 كيلفن دو لا réaction réalisée à la température de 650 كيلفن. دونك تحولت عندنا واحد درجة الحرارة، وكما كنعرفوا في التمرين ما عطيناش واش منين تزادت لينا درجة الحرارة واش وقعت لينا شي تغير في الفاز لا. دونك مع العلم ان ما غاديش تغير لينا. دونك الى لاحظنا عندنا هنايا غاز في المعادلة عندنا غاز. دونك في نظركم الى جدنا درجة الحرارة واش غتولي سائل؟ لا. واش غتولي صلب؟ لا، غادي تبقى غاز. دونك ما غاديش تغير لينا درجة الحرارة، ما غاديش تغير لينا الفاز. دونك باش نحسبو هاد دلتا اس في 650 كيلفن كاينين دو ميثود. دونك غنخدموهم بجوج. الميثود الاولى غنديرو لا لوا. دونك عندنا سادسا لا لوا دو كيرشوف هاد لا لوا دو كيرشوف كيقولك دلتا ا ستاندار دو رياكسيون فين في 208 في 650 كيلفن راها كتساوي لينا دلتا ا ستاندار في 298.15 كيلفن زائد الانتجرال من هاد 298.15 كابي حتى 650 كيلفن دلتا سي بي ستاندار دي دو تي. دونك هاد دلتا ا ستاندار خرجناها في السؤال الاول. هي هادي عندنا. دونك اللي ما عندناش هي دلتا سي بي. دونك دلتا سي بي
ستوندا. كيفاش غنخرجو؟ هي لا سوم ديال دلتا سي بي ديال لي برودوي موا لا سوم دلتا سي بي ديال لي رياكتي. دونك دلتا سي بي ديال البرودوي سي بي ديال البرودوي كما كتلاحظوا عندنا هذا اس او 3 في البرودوي، والسي بي ديالو هو هذا. السي بي ديالو هو هذا اللي هو 50.7. دونك هيا بلاتي سي بي ستوندار ديال اس او 3 غاز موا واحد على جوج سي بي ديال الاكسجين موا واحد على جوج سي بي ديال اكسجين ديال ثنائي الاكسجين هو غاز موا سي بي ديال اس او 2 سي بي ديال اس او 2 غاز. دونك هادي مكايناش. دونك دلتا سي بي كتساوي هاد سي بي اس او 3 هي 50.7 ناقص واحد على جوج في سي بي ديال الأكسجين اللي هي 29.4 ناقص سي بي ديال اس او 2 اللي هي 39.9. دونك دلتا سي بي شحال كتساوي لينا؟ مجرد تطبيق اللي كتساوي لينا هي ناقص 3.9 فوا الجول فوا الكيلفن موان جا فوا المول موان جا. دونك عندنا هنا الجول نحاولو الكيلو جول. دونك غتبقى تولي لينا دلتا سي بي كتساوي لينا هي ناقص 3.9 في 10 أس ناقص 3 من الجول كيلو جول كنضربو في 10 أس ناقص 3 كيلو جول فوا الكيلفن موان جا فوا المول موان جا. دونك كتساوي لينا هادشي. دونك دابا نمشيو نعوضو اش قلنا دلتا اش ستوندار دو رياكسيون فين 650 كيلفن كتساوي لينا هي دلتا اش ستوندار دو رياكسيون في 298.15 زائد دلتا سي بي ستوندار في دي دو تي مناش من 298.15 حتى 650. دونك دلتا اش ستوندار دو رياكسيون في 650 كتساوي هادي شحال لقينا في السؤال الاول اللي هي ناقص 99 ناقص هادي شحال لقيناها اللي هي 3.9 في 10 أس ناقص 3 عاملي. دونك عاملية دي دو تي. دونك هادي راه كونستونت لقيناها كونستونت كنخرجو دي دو تي الدالة الأصلية ديالها هي تي. دونك غتولي لينا هادي تولي لينا هي تي 650 298 وانا كنديرو 650 ناقص 298
98.15. اللي كتساوي لينا دلتا ستاندرد دو رياكسيون 650. شحال كتساوي لينا؟ كتساوي لينا هي ناقص 100.37 كيلو جول فوا المول موانز. دونك هذه هي دلتا اش في 650، وهذه كانت ميثود دونك دابا نحاولو نخدموها بالميثود دو بي لو سياكل، ميثود دو سياكل. هذا الواد دو السياكل اش كيقول لنا؟ في الاول في 298.15 كانت عندنا الرياكسيون هي هادي نعاودو نكتبوها كيلفن، نعاودو نكتبو اللي هي اس او دو غاز زائد 1/2 اودو غاز زائد كتعطينا اس او 3 غاز. دونك إلا لاحظتو في 298، دونك في 650 كيلفن. نعاودو نكتبو هادي. دونك منين ارتفعت لينا درجة الحرارة ما أثرتش لينا فيه التفاعل، بقى الفاز هو هداك، كان غاز غادي يبقاو غاز حيت راه ارتفعت لينا درجة. دونك غتبقى لينا اس او دو غاز زائد 1/2 او دو غاز كتعطينا اس او 3 غاز. دونك واخا ارتفعت لينا درجة الحرارة ما تغيرش لينا الفاز. دونك هادي في 298.15 كانت عندنا واحد دلتا ستاندرد دو رياكسيون فين في 298.15. هما باغين طلبوا منا في السؤال نحسبوا ليهم هاد دلتا ستاندرد دو رياكسيون فين في 650. دونك من هنايا تن هنا راه هاد دلتا اش بقات مادامنا درجة الحرارة غاداو كتغير، حتى دلتا اش غاداو كتغير حتى وصلت لينا هنايا. دونك من هنا في هاد الوسط غنسميوها دلتا اش، مثلا دلتا اش ستاندرد نسميوها كانت كتغير لينا هاد دلتا اش، وهادي تاهي دلتا اش ستاندرد نسميوها بي، وهادي دلتا اش ستاندرد نسميوها سي. دونك ونختارو واحد لوسونس من عندنا، انا اختارتو هكايا، كاين اللي كيختارو هك كيدور ماشي مشكل، المهم كتبقى لينا نفس العملية ونفس الطريقة باش نخدمو. دونك اش كيقول لنا هاد الواتو الساكن؟ كيقول لنا هاد المجموع ديال هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي كيساوي لنا 0. دونك هنا باش نديرو المجموع ديالهم نشدو هادي هاهي، نبداو من دلتا اش ستاندرد دو رياكسيون في 298.15. هاو نتبعو هاد لوسونس، اختارنا لوسونس هكايا، نبداو هابطين، هاد السهم هابط، دونك هاد لوسونس غادي معاه، دونك غادي معاه، دونك غنديرو زائد دلتا اش ستاندرد سي، ياك هذا داير وهذا كي غادا متعاكسه مع هذا، جاي غادي هكايا وهذا غادي هكا. دونك غنديرو ناقص
دلتا ستاندرد دو رياكسيون في 650. هذا طالع الفوق، يعني هذا راه كيدور، دونك هذا داير طالع الفوق وهذا سهم هابط، دونك ناقص دلتا ستاندرد بي. هادي سهم هابط وهذا داير فوق، دونك ناقص دلتا ستاندرد شحال كتساوي؟ قلنا الصوم ديالهم كيساوي لينا صفر. دونك حنا علاش كنقلبو على هادي؟ دونك هادي نديوها للطرف الاخر، عندنا هنايا مون نديوها للطرف الاخر تولي عندنا بليس. دونك دلتا ستاندرد دو رياكسيون في 650 كتساوي لينا هادشي، هي دلتا ستاندرد دو رياكسيون في 298.15 زائد دلتا ستاندرد دو سي ناقص دلتا ستاندرد دو بي ناقص دلتا ستاندرد دو دونك هادي عندنا باقي لينا نلقاو غير دلتا ستاندرد دو سي ودلتا ستاندرد دو بي ودلتا ستاندرد دو نبداو بديال دلتا ستاندرد دو اش كتساوي؟ هي الانتجرال من هاد التمبيراتور من هنايا كتفاري لينا من 298.15 حتى ل 650. والسي بي ستاندرد ديال هاد فين كاينه؟ في SO2 غاز في دي دو تي اللي كتساوي لينا. دونك نمشيو للمعطيات. في SO2 سي بي ديال SO2 شحال كتساوي لينا؟ هي 39.9. دونك 39.9. دونك منساوش في دونك هادي راها كونستانس غتخرج، هي هادي دي دو تي هي تي ديال الأصلية ديالها هي تي. دونك عامل لي 650 ناقص 298.15 اللي كتساوي لينا تطبيق عددي كتساوي لينا هي 14,038.815 واللي كان باش بالجول جول فوا كيلفن موانزة فوا المول موانزة. دونك حيت هنايا سي بي راه عطينا لينا بالجول فوا الكيلفن موانزة فوا المول موانزة. دونك الا بغينا نحولوها كيلو جول غنضربو في 10 أس ناقص 3 هي 14.038 كيلو جول فوا كيلفن موانزة فوا المول موانزة. هادي دلتا ستاندرد دو لقيناها. اش باقي لينا؟ باقي لينا نلقاو دلتا ستاندرد لقينا باقي لينا بي اش كتساوي لينا؟ الانتجرال من اش كتفارى لينا ديال سي بي هاي دلتا ستاندرد بي ديال ثنائي اكسيد ديال من ناس من 200 هايا من 298.15 650 298.15 حتى 650 1 على 2 سي بي ديال من ديال ثنائي اكسجين. علاش درت 1 على 2؟
إلا لاحظتو في الغياكسيون راه عاطيني واحد الوحدة على جوج، دونك خاصني نضرب فيها ضروري. سي بي دي دو تي اللي كتساوي لينا هي واحد على جوج في هاد سي بي ديال ثنائي الأكسجين، هاهي هي 29.4 29.4 في 650 ناقص 298.15. دونك هاد دلتا ستاندار دو بي شحال كتساوي لينا؟ اللي قلنا كتساوي لينا هي 5072.195 جول فوا كيلفن موان جا فوا المول موان جا. دونك نحولوها هي 5.172 كيلو جول فوا كيلفن موان جا فوا المول موان جا. دونك لقينا دلتا اس ا دلتا اس بي، بقات لينا دلتا اس سي هي الانتجرال من 298.15 حتى 650 سي بي ديال من هيا دلتا سي اس او 3 سي بي ديال اس او 3 دي تي اللي هي سي بي اس او 3 شحال عطيني لينا؟ هي 50.7. دونك 50.7 في 650 ناقص 298.15. عملية حسابية دلتا اش ستاندار دو سي كتساوي لينا، دونك كتساوي لينا هادشي هايا محولة نيت. دونك اش قلنا في الاول؟ حنا اش باغيين؟ حنا باغيين نحسبو دلتا اش ستاندار دو رياكسيون في 650. دونك دلتا اش ستاندار دو رياكسيون في 650 كتساوي لينا هاد دلتا اش ستاندار دو رياكسيون عندنا ياك هي ناقص 99 حسبناها في السؤال الاول، دونك زائد دلتا اش ستاندار دو سي شحال لقيناها؟ ها هي 17.850 17.803 ناقص دلتا اش ستاندار دو بي ناقص دلتا ستاندار دو ا. دلتا ستاندار دو بي شحال لقيناها؟ هي 5.172 هي ناقص 5.172 ناقص دلتا اش ستاندار دو ا اللي هي 14.038. دونك حسبوها تلقاوها هي ناقص 100 فاصلة ناقص 100 ناقص 100.37 في كيلو جول 37 في كيلو جول فوا المول موانزة. دونك يعني نقدروا هاد السؤال نجاوبو عليه بدون ميثود. دونك دابا جاوبنا على ا، نجاوبو على بي.
P. Calculer l'entropie standard de delta S standard في 650 à la réaction réalisée في 650. دونك حتى هادي نحسبوها. عندها واحد الطريقة حتى هي دلتا اس ستاندرد دو رياكسيون فين 650 كتساوي لينا كتساوي لينا دلتا اس ستاندرد رياكسيون فين 298.15 زائد الانتجرال من 298.15 حتى 650 سي دلتا سي بي دلتا سي بي في دي دو تي، ولكن هاد المرة على تي علاقة تكونوا حافظينها. دونك هادي عندنا دلتا سي بي حسبناها. دونك عونا ولا او دلتا اس ستاندرد دو رياكسيون في 298.15 حسبناها. شحال لقيناها؟ لقيناها هي ناقص 94.8 في 10 أس ناقص 3 كيلو جول فوا كيلفن موانزة فوا المول موانزة. هادي لقيناها. ودلتا سي بي حتى هي لقيناها وقلنا هي ناقص 3 فاصلة مبقيتش عاقل عليها شحال هي ناقص 3.9 في 10 أس ناقص 3 كيلو جول فوا كيلفن موانزة فوا المول موانزة. دونك غنطبقو. دونك دلتا اس ستاندرد دو رياكسيون في 650 كتساوي لينا هي ناقص 94.8 في 10 أس ناقص 3 مع الناقص غتولي ناقص 3.9 في 10 أس ناقص 3 في إلان تي اللي كتفاري لينا مناش من 298.15 حتى 650. علاش إلان تي؟ حنا قلنا في الخاصية قلنا هادي دلتا سي بي دي دو تي على تي، ودي دو تي ديرها على تي ديرها الأصلية ديالها هي إلان تي. فوالا. دونك غنعاودو دابا دلتا اس ستاندرد دو رياكسيون في 650 كتساوي لينا هي ناقص 94.8 في 10 أس ناقص 3 ناقص 3.9 في 10 أس ناقص 3 إلان 650 ناقص إلان 298.15. تطبيق إعدادي دلتا اس ستاندرد دو رياكسيون في 650 كيلفن كيساوي لينا هي ناقص 97.83 في 10 أس ناقص 3 كيلو جول فوا كيلفن
موانزة فوا مول موانزة. دونك هذه هي دلتا اس في 650. ندوزو سؤال سي. قال كالكيلي لا فالور دو روندا بي ليبر دلتا جي. من سؤال سي. دلتا جي ستاندار دو رياكسيون في 650 شحال كتساوي؟ حنا كنعرفو واحد قاعدة اللي هي دلتا اس ستاندار دو رياكسيون في 650 ناقص تي في دلتا اس ستاندار في 650. دونك دلتا جي ستاندار دو رياكسيون في 650 كتساوي هادي لقيناها. شحال لقيناها؟ لقيناها هي ناقص 100.37 ناقص تي شحال لقيناها اللي هي 650 كلفن. دلتا اش هي لقيناها مع هاد الناقص زائد هي في 94.8 في 10 أس ناقص 3. دونك دلتا جي ستاندار دو رياكسيون في 650 شحال كتساوي لينا؟ كتساوي لينا هي ناقص 36 مجرد تطبيق عددي ناقص 36.78 كيلو جول فوا المول موانزة. دونك هذا هو الجواب ديال هادي. دونك دابا نمشيو قالك ديدويغ لا نوفيل فالور دو لا كونستانت كابي في 650. دونك هادي كاينين تاي دو ميثود نقدر نديرهم بجوج. دونك دي عارفين هنا دلتا جي ستاندار دو رياكسيون في 650 هادي خاصية خاصها تكون محفوظة هي موا ار تي إلان كابي ولكن جوج فاس في 650. دونك حنا باغيين كابي. دونك هاد إلان كابي جوج شحال غتساوي لينا؟ هي موا دلتا جي ستاندار 650 على ار تي. دونك هاد ناقص ار تي دينا هنايا وطلعت لينا هاد الناقص هنا. دونك حنا باغيين كابي اثنان مباغيش إلان كابي اللي غندخلو الإكسبونونسيال غتولي لنا كابي اثنان كتساوي لينا إكسبونونسيال ديال ناقص دلتا ستاندار 650 كيلفن على ار تي. كابي اثنان كتساوي لينا إكسبونونسيال دلتا جي شحال لقيناها؟ هاهي ناقص 36.78 ولكن في 650. دونك غنعوضو بها مع هاد الناقص 36 غتولي لنا 36.78 على ار قلنا هي 8.31 جول فوا الكيلفن موانزة فوا المول موانزة. دونك نحولوها لكيلو جول غتولي لنا 8.31 في 10 أس ناقص 3 حيت عندنا دلتا جي بالكيلو جول فوا تي شحال لقينا؟ هي 650. دونك كابي اثنان شحال كتساوي لينا؟ تطبيق عددي هي 906.16 سون انيتي. دونك ولا نديرو الميثود الثانية
الميثود الثانية باغ لا لوا دو فينتهوف. دونك لا لوا دو فينتهوف كيقول لينا ديرو ديال إلان كابي جوج، كابي بصفة عامة، على ديرو دو تي كتساوي لينا هي دلتا اس على ار تي او كاري. دونك من هنايا غنخرجو كابي جوج. دونك تولي لنا ديرو ندير إذن كابي هنايا هاد ديرون دو تي نديو الطرف الاخر، اش غتولي تساوي لنا هي دلتا اس ار تي او كاري في ديرون دو تي. مزيان، ديرون دو تي. دونك الى دخلنا هنا الانتجرال وهنا الانتجرال، اش غتولي لينا الانتجرال هادي كا بي واحد كا بي جوج ديال ديرون إذن كابي كتساوي لينا الانتجرال دلتا ا ستوندار ار تي او كاري ديرون دو تي كتكافئ أن. دونك هذه فيها ديرو يعني ولا دخلنا ديال هذاك راه هي تبقى لينا الانتجرال غادي يطير لينا مع هاد ديرو، غتبقى لينا غير إلان دو كا بي جوج ناقص إلان دو كا بي واحد تساوي اش كتساوي لينا؟ الا لاحظنا عندنا دلتا اس لقيناها راها كونستونت، هاد ار تاهي كونستونت، الفاريابل عندنا غير تي. دونك هادو غادي يخرجو دلتا اس على ار l'intégral de d de t sur t au carré. دونك حنا كنقلبو على هاد الثانية. دونك غتولي لينا إلان دو كا بي جوج فين كاينة في 650 كيلفن، اش كتساوي لينا دلتا اس في 650 كيلفن على ار. هادي الدالة الأصلية ديالها راه هي ناقص واحد على تي. وهاد تي عندنا فاريابل من ناس من 298.15 حتى 650 وهنا 298.15. دونك هاد ناقص إلان كابي واحد غنديوها لهي غتولي لنا إذن كابي جوج واحد، ولكن فين كاينة في 298.15. حسبناها هادي في اللول. إذن كابي اثنان، هادي عندنا لقينا لقينا ناقص 100.37. قلنا 8.31، ولكن نحولوها في 10 أس ناقص 3. هادي هي ناقص واحد على 650 ناقص مع هاد الناقص زائد واحد على 298.15 زائد